Y a des morts. Il n'y a pas de surveillance. كل يوم ثلاثة أربعة يموتوا. عندي الطريق ما كانش. J'ai une sœur Covid. Elle dort 3 jours par terre. هذه واحد العقونة. هضري. 3 jours elle dort par terre, ma sœur. هضري العشرة ما كانش médecin. Pas de médecin. Ma mère diabétique. جيت جبتو داك الفطور باش نوكلو لقيتو ميت. Il n'y a pas, il y a rien. يا مش هو برك، مش هو برك، مش هو برك. جاو لي كرسي مساكن لقاوه كرسي، عام كرسي وحده وحده، ال service كامل كرسي وحده. La saleté. قولها قولها احنا اللي قولها اللي زدنا لكم الصوار تزيدوا لهم اللي الصوار. les poubelles. C'est nous qui prenons les poubelles. Voilà. Ma sœur Covid, يومين تبات sur une chaise roulante. هاي فين بيها. هاي. دوري وجهك عند الخبيثة هاي. 2 jours Covid. C'est Y a un rien. service abandonné, un service Abandonné abandonné. Il est total, 10 heures. monsieur le président. Il est 10 heures. انا من البارح انا نقول ما Et العشرة 10 قبل ما يتسعى 10 Nous قبل ما sommes en train يتسعى. de crever. Il y a chaque jour des morts بلا ما عم بالهم. ما بالهمش. ها هو مسكين. par délaissement. البارح انا من البارح وانا هنا نهار. ربي يرحمه بابا، ربي يرحمه، ان شاء الله يجعله في الجنة. هضري معاها. يهضر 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 يهضر. اسمعي بنتي، البارح من 9 تاع الصباح وانا مطيشه هنا، قلت لهم نسني على الحاج نخرجو. إيه. راح جبت الكروسه، جبت ما نخرج الحاج، جاني الطبيب تاع العشيه ضرب لي الكروسه بوت بي، قال لي حبيت تخرج الراجل تاعك، قال لك راك رايح حاضر مطاش قدامك. اي صح. يا اخي يا اخي، واش نقول انا خويا ولا 27 سنه إيه. مرض بالقلب، دخلنا الطبيب للسبيطار، كي جيت نزورو واش نهضر يا طبيب، ضرب في الطابله، قال لي نقول لك يا مدام، قال لي حنا السبيطار ما كان، قال لي حبس اللي ندخلوه يموت، قال لي خرج خوك روح يموت في الدار. ربحوا. سنيت عليه وخرجت خويا 3 ايام، 3 ايام ومات. كيما مات وضرب ال dossier تاعو. ايه ايه. كان يجي نهضر انا يخوفوا فيا ب la police، يقولوا لي كنا سكت يجيبوا لك la police في الحبس. هضروا هضروا. ها هضروا. شوفوا باش عنده، ها روح شوف. هضروا هضروا مع وزير الصحة، هضروا مع وزير الصحة. ضربت له البرا، ضربت له البرا وخلات له البرا وخلات الدنيا في السهر. روح شوف زي مرحبا جيت تركوني لا نصار حلعتولك. هذا حبيبتي، شوفي شوفي بنتي، شوفي بنتي، شوفي بنتي، شوفي بنتي، شوفي بنتي، ها يعيشك. انا سني اليوم عليها لازم نخرجوا. اي عندك خارجين. ربي يعيشك. خارجين عايشك.